كيف دايرين هذا وضح الراي العام على بسم الله الرحمن الرحيم. هذه وقفة نظمتها حركة التوحيد والإصلاح مع الشركاء ديالها حزب العدالة والتنمية ومع النقابة من أجل التضامن مع الإخوان ديالنا في فلسطين في هذه المحنة اللي تمروا بها أمام الهمجية والعدوان ديال العدو الصهيوني. فنحن كمغاربة كشعب لنا حق في هذه الأرض ولنا حق مع ذلك الشعب اللي هو شعب مسلم عربي نتضامن معه في السراء وفي الضراء، ونحن الحمد لله أمة واحدة. فيعني هذا العدوان هذا نحن نرفضه وندينه، وأقمنا هذه الوقفة من أجل التضامن مع الشعب الفلسطيني في يعني هذا العمل البطولي الملحمي الذي قام به أهل غزة، حيث يعني اقتحموا المغتصبات التي يحتلها اليهود. فيعني قاموا بعمل بطولي، قتلوا الكثير من المستوطنين ومن الجنود، وأيضا أسروا العديد من القادة العسكريين. ونأمل الله عز وجل أن يعني يفرج عن إخواننا في فلسطين، وأن يكون هذا الطوفان طوفان الأقصى أن يكون فاتحة خير على القضية الفلسطينية من أجل التحرير الشامل.
الثاني هو وقفة صغيرة أمام ما يقدمه أولئك الذين يجاهدون في الثغور، وهو وقفة تضامنية. نسأل الله تعالى أن يتقبلها منا جميعا، وأن يتقبلها من كل الحاضرين سواء كلهم، ونسأل الله تعالى أن يجعلنا دائما مواكبين لهذه الأمور، وأن يجعلنا من الناصرين لقضايا هذه الأمة، وأن يجعلنا من أهل هذه الأمة. أيها الإخوة الكرام، هذا الجمع هذا منتهاه، ونختم بدعاء من الله سبحانه وتعالى: اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تبارك ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب أسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في سبيلك الذين يجاهدون لإعلاء كلمة دينك، اللهم انصرهم وثبت أقدامهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم إنا نسألك أن تكون لهم عونا ونصيرا، وأن تمدهم بمدد من عندك، وأن لا تجعل لهؤلاء الظالمين عليهم سلطان. اللهم لا تجعل لهؤلاء الظالمين عليهم سلطان. اللهم ثبت، اللهم سدد رميهم، اللهم قو شوكتهم، اللهم وأعزهم بعزك، اللهم وقوهم، واجعل هذه الأمة ناهضة معهم إلى كل خير، اجعل هذه الأمة ناهضة معهم إلى كل خير يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل لنا وهذا الجهد المقل يا الله، اللهم اجعل جهدنا في نصرة هذا الدين، وفي نصرة هذا الأقصى، وفي نصرة هذا الخير يا الله، يا رحمن الدنيا ورحمن الآخرة ورحيمهما، برحمتك يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم ردنا إليك ردا جميلا، اللهم ردنا إليك ردا جميلا، اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم لا تجعل لهذا التطبيع مكان بيننا، اللهم لا تجعل لهذا التطبيع مع اليهود مكانا بيننا. اللهم اجعلنا ناصرين لدينك، اللهم اجعلنا معزين لهذا الدين يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سيدي شو ولا يساوي يا سيدي شو الأرض ما تساوي